عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان. حبيباتي، هنعمل مع بعض الكم. طبعا الكم معذب كده يا مدام امل. الحقيقة الكم دائما وابدا بيطلع ملوح موروب مش مظبوط، مش عارفين نرسم الباترون. هنعيد وهنقول ايه السر ان وانتي بترسمي الباترون يطلع الباترون معاكي مظبوط. يعني سر نجاح رسم باترون الكم هو الاتي. هقول لك هاتي، انا جبت ورقه صغيره اهيت عشان ما احركش الرسم بتاعتنا من على هاتي ورقه اللي هترسمي عليها الباترون واعمليها كده. طبعا اتحداك ان شاء الله بفضل المولى عز وجل ان يطلع الكم منك خربان. تمام؟ فانا هعمل كده، هجيب الورقه اللي هرسم عليها اللي انا حطاها دي، بس انا مش عايزه احركها لاني ظبطتها كويس في الكاميرا. هجيب الورقه اللي انا حطاها دي، هقسمها كده بالنص كده بطول الكم مظبوط قوي. الحرفين لازم يكونوا على بعض، يكونوا مظبوطين جدا جدا كده بالشكل ده كده بالمنظر ده. تمام؟ وبعدين نفس الورقه هتنيها بالعرض من فوق، هسيب قيمه مثلا 20 سم وهروح تانيها كمان. يعني انا هسيب هقيس مثلا 20 سم وهروح تانيه دي كمان واعملها كده بالشكل ده. فانا كده تنيت الورقه بخط طول وتنيت الورقه بخط عرض. عليكي ايه اللي تتخيلي ان الحركه اللي انت هتعمليها دي اللي انت تحسيها خايبه جدا دي هي اللي هتخلي الكم منك مظبوط، هي اللي هتخلي منك الكم مظبوط. طب نشوف ده احنا هنعمله ازاي. تمام؟ يبقى تنيتها خط طول وتنيتها خط عرض. هفتح الباترون، هفتح الورقه، هيكون بالشكل ده. عندي كسره بخط الطول وعندي كسره بخط العرض. الورقه اللي انا تنيتها بخط الطول وخط العرض، وهاجي على الخط المنتصف الطولي ده اللي هو ده اهو، وهعلم عليه كده بالشكل دوت بخط كده عشان يبان عندك في الكاميرا. اهي ادي الخط، شايفه الخط ده بالشكل ده. طيب انا بس بعلمه عشان يبان عندك ان ده خط المنتصف، والا انت ممكن ما تعلموش لان هو اصلا متني قدام منك. هاجي يمين وشمال الخط ده، يمين وشمال الخط ده اللي انا عملته ده عشان يبان، وهاخد محيط الزند. محيط الزند اللي هو اسمن مكان في الدراع. تمام؟ تمام؟ هحط لك الصوره بتاعته كمان بتاعت محيط الزند. خلاص؟ طيب انا مثلا محيط الزند مثلا عندي 50، هاخد 25 منتصف الخط ده و25 منتصف الخط ده. تمام؟ محيط الزند عندي 36، هاخد ال 36 دول نصهم 18، هاخد ال 18 يمين الخط ده و18 يمين الخط ده، وهقيس كده زي ما انت شايفه اهو 18 يمين الخط و18 شمال الخط علشان نديني محيط الزند. يبقى انا اخدت ده الخط ده من هنا لهنا محيط الزند. تمام؟ محيط الزند كان عندي 36، هاخد ال 36 دول هقسمهم على 6 سم اساسي يديني 6. تمام؟ هاخد الستة دي وهطلع بيها فوق كده. الاول قبل ما هقسم ده هجيب الخط اللي هو من هنا لهنا اللي هو عرض كام 36 اللي هم ايه محيط الزند كامل. تمام؟ ادي بدايته وادي نهايته. في المنتصف الخط انا عاملاه اهو، انا قسمت خلاص الخط دوت بالنص كده زي ما انت شايفه. عايزه اقسم الخط ده 4/4. هقسم الخط ده على 4/4، يعني هجيب محيط الزند وهقسمه على 4. تمام؟ هاخد اهو هقسم الخط ده من هنا لهنا كام 18 سم كام صح؟ 18 دول هاجي نصهم كده واعمل علامه. من هنا لهنا كان كام 18 سم، هاجي نصهم كده وهعمل علامه. يبقى انا عندي نقطه 1 2 3 4 5 الخط بقى ده اول نقطه دي وهكتب تحت منها كده 36 على 6. الستة دي اساسي عطاني 6. الستة دي هجيب المسطره وهطلع بيها فوق كده. يبقى من هنا لحد هنا 6 سم. تمام؟ تمام. هاخد ال 36 دي
هقسمها على 3 هيديني 12، هزود 1 هيديني 13. ال3 دي اصليه، يعني ايه اصليه؟ اساسيه اهي. ال3 دي اساسي، ال6 دي اساسي، ال1 ده اساسي. تمام؟ يبقى دي معادله رسم الكم، ما تحفظيهاش، اكتبيها، ولما تعوزي تعملي الكم هاتي المعادله دي واكتبيها، مش مضطره تحفظيها، ما عادش فينا دماغ نحفظ حاجه. تمام؟ الخط ده ال 13 دول اللي طلعوا لي 36 قسمتهم على 3 اساسي عطاني 12، زودت عليهم 1 طلع لي 13. هاجي هنا فوق كده وهقيس 13 سم فوق خط المنتصف ده، 13 سم عطاني النقطه دي، علمتها كده بالشكل ده. تمام؟ هاجي اخد النقطه دي اللي هي الثالثه دي، النقطة الثالثة بالنسبة للرسم بتاعنا 36 على 4 هيديني 9، هنقص منهم 1 يديني 8. هاخد ال8 دول وهطلع بيهم في النقطة دي اللي عندي دي، وهعمل نقطة كده ادي بال8 وهعمل علامة، ادي العلامة، وهوصل الخط. تمام كده؟ صعبة؟ طيب ايه اللي عندنا هنا اساسي يا مدام امل؟ الاربعه اساسي، الواحد اساسي. المسطره دي طبعا حضراتكم عارفين المسطره دي هي المسطره اللي احنا بنشتغل بيها، بناخد بيها طول الباط بنرسم بيها الباترون الاساسي، وهي كمان اللي بنشتغل بيها بنرسم بيها الكم. تمام؟ المسطره ديت موجوده عندكم رسمها في القناه. المسطره موجود رسم ازاي تعملي مسطره زي دي بالظبط في القناه. افتحي القناه بتاعتنا قناه امل الخياطه والتفصيل لو حضرتك جديده علينا، شوفي ازاي المسطره دي بتترسم واعمليها. دلوقتي طبعا البنات اللي بيسالوني مدام امل بالمره الشيء بالشيء يذكر، البنات اللي بيسالوني المسطره ديت بتبيعها الادمن عندنا في الجروب، اللي حابه تشتريها الادمن بتوصلها لكل الاماكن والمحافظات والبلاد. ماشي يا حبيبتي؟ طيب هجيب المسطره، حطت المسطره هنا اطبعيها بذهنك عشان ما ترجعيش تقولي اعملها كده اعملها كده اعملها كده. الحطه دي اللي انا بحطها دي شايفه كده، اطبعيها بذهنك. بصي لو اخدتي بالك هنا هتلاقيني انا عامله لك رسمه، ادي الرسمه دي اللي انا عاملاها اهي، بقول لك ده شكل المسطره، اظن بقى مفيش اسهل من كده اهو، بس عشان تبان عندك بقول لك ده شكل المسطره لما هتيجي تحطيها في الكم عشان ما تتلبكيش. تمام؟ هعمل كده، هجيب المسطره شايفه الطويله دي هتحطيها كده، الجزء الطويل ده هتعمليه كده، شايفه كده اهي، اطبعي شكل المسطره في ذهنك اهو. هاجي اعمل كده وهوصل. صعبه؟ طيب هلف المسطره الناحيه الثانيه، هلف المسطره زي ما انا حطاها لك اهو، هلف المسطره الناحيه الثانيه وهوصل النقطتين دول كده بالشكل ده، النقطه البدايه دي والنقطه الوسط دي ببعض كده. يا سلام اهي، ادي يا ستي الكم. صعب؟ لا مش صعب. هاجي هنا بقى عايزه اعمل طبعا ال6 دي وال13 دي وال8 دي. ال6 دي الصغيره دي هتكون عندي ايه؟ هتكون عندي باط الامام، والعالي ده ال8 دي هتكون عندي باط الخلف. يبقى لو انا حبيت اكتب هكتب ان دوت الامام ودوت الخلف. تمام؟ بعد ما عملت كده هروح جايبه المسطره، مش بالجزء الغويط كده، تعملي المسطره تعملي كده بالقلم، تجيبي المسطره كده وتحطيها كده وتغوطي كده. لما بتغوطي كده هنا من الجزئيه دي بتاكلي هنا 2 سم من اريحيه الباط، فبيطلع منك الباط خربان. لا، بالراحه المسطره، شايفه؟ براحه المسطره بتوصلي النقطه دي بالنقطه دي. من فضلك اطبعي شكل المسطره في ذهنك اهو كده. ليه؟ في الامام وهعمل نفس الحكايه اهو، شايفه؟ نفس الحكايه
وهوصل بالشكل ده. تمام كده. شايفه شكل الكم؟ خالص الكم. صعب بالله عليكي طول الكم. منين بقى؟ من راس الكم، من فوق من هنا لحد تحت، هقيس طول الكم كامل. يبقى من هنا يجي لي بناتي، عطيتهم الكورس السنه اللي فاتت واحنا في اسكندريه، يجوا لي بناتي يروحوا قايسين لي من هنا لحد تحت ويلغوا لي ده، يطلع الكم بدل ما هو 60 كان طالع مثلا 78، او كان طالع مثلا 60 يطلع 73. يطلع الكم طوله طويل جدا، تتخض البنت مسكينه. تمام؟ يبقى هاخد طول الكم من هنا. ماشي يا بناتي؟ لحد تحت. وصلت لحد طول الكم اهو، وصلت لحد طول الكم تحت اهو عشان تشوفيه. هروح عامله ايه؟ جايه يمين وشمال. نشيل دي عشان ما تثبتناش. هاجي يمين وشمال الكم، هقيس محيط اسوره الكم، المحيط بتاعها. هاجي يمين وشمال الاسوره دي. الاسوره ديت مثلا عندي طلعت كام؟ اللي هو الرسخ، محيط الرسخ دوت او محيط الاسوره هيطلع مثلا انا عايزه محيط الاسوره مثلا 20 مثلا، عايزاها 20. هروح جايه يمين وشمال خط المنتصف وعامله هنا 10 وهنا 10. طب انا عايزاه محيط ده 30، محيط الرسخ محيط الاسوره 30. هاجي يمين وشمال واعمل 30 كده بالشكل ده. تمام؟ خلاص. هاتي بقى يا ست البنات مسطرتك، وصلي الكم انا ان شاء الله قدر الله هنزله علشان ابقى الاسئله بتاعتكم اجاوب عليها اول باول. تمام كده؟ شايفين كده المنظر؟ شايفه شكل الكم؟ طيب هجيب خط المنتصف اللي هو اللي انا اصلا عاملاه. بصي بالله عليك الكم بدايته جايه مع بعضها. تمام؟ شايفه ال6 سم نازله الغوط ده بتاع الامام، والارتفاع اللي ورا ده اهو بتاع الخلف. هعملها لك كده اهي. ايه اللي بيحصل لما حد يعمل لي كم كده؟ انت مش مظبطه النقط مع بعضها. شايفه النقط بتاعتك مش ظابطه مع بعضها. ده شكل الكم. تبداي بقى تعملي ايه؟ انت مضطره تبداي تقصي من هنا عشان تظبطي، وتبداي تقصي من هنا عشان تظبطي، وتبداي تريحي من هنا عشان تخرج الكم شكلا وموضوعا. ايه اللي حل المشكله البسيطه دي التانيه اللي احنا تنيناها مع بعض؟